الدراري السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. المهم الاخوان سمحونا اللي كنتو كتسمعوا شوية صداع، ما عندنا ما نديرو. المهم نسجلو لكم بعدا اليوم فيديو نعطيكم التوقعات فيه. المهم قبل ما نعطيكم التوقعات تاع اليوم نوريكم الوريقات اللي لعبنا البارح. البارح واخا كان اللعب قليل، المهم لعبنا هاد الوريقه هادي نقية. هانتوما الاخوان، اس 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 ديال شهر كارا دخل، وعندكم اليوفي score 2-1 تا هو راه دخل. المهم ها هي الورقة ODD 12.95 مخلصة في ال Cote Sport. شوفوا الاخوان حنا لاعبين في l'application، ها هي في l'application شحال مخلصة 18 في ال ODD. لكن نقول لكم الاخوان اللعب في ال Cote Sport المدحوط ديالو اللعب هو l'application، غير من الدار بلا شوهة بلا والو. وشوفوا ال ODD شحال كتكون طالعة، هربان على ال Cote Sport بزاف. تلعب عاد من الصغير عطلع الربح ديالك. وهانتوما الاخوان ورقات ديال البارح، الماتشات ديال ال basket ديال التنس. وهانتوما الخوت ما كاين عفا كاع الشبكة، ورقات نقيين. كنقول لكم كيما ديما اللي كيلعب بلا mise كبير mise متوسط باغي شي حاجة نقية ويتخلص مرحبا. راه كاين ال groupe تاعنا VIP في الواتساب ديالي نوجد فيه الدراري بواحد الثمن مناسب. غنخلي لكم الرقم في الواتساب اول تعليق ولا في الوصف، اللي بغى يتواصل معنا مرحبا به. غنخلي لكم lien ديال ال groupe gratuit كنلوحو فيه تا هو ورقات ديال 90%. دوزو التوقعات تاع اليوم الاخوان. المهم عندي لكم هاد الورقة هادي الاخوان. الورقة الاولى هما كاين جوج ورقات. هاد الورقة هادي الاولى الماتش الاول ديال لازيو اسفينار، الماتش الثاني ديال شتوتغارت plus، والماتش الثالث ديال مدريد deuxième mi-temps يكونوا فيها جوج بيوت، الماتش ديال بورتو deux finale، والماتش ديال نيوكاسل يونايتد البي. وهادي الورقة نقية الاخوان ديال 90%، اللي بغا يلعبها هكا كاملة، اللي بغا يهز منا واحد جوج ماتشات ولا ثلاثة غيسخر. ندوزو للورقه الثانية. ها هي الورقة الثانية عندنا فيها ثلاثة les matchs، ال plus ديال ارسنال وال but ديال ايفرتون وال plus ديال الميلان. يلا الخوت تحياتي ليكم، متنساوش واحد ال like، حطوا واحد abonné باش كل نهار نقول لكم توقعات جداد وماتشات اللي نقيين. واللي بغا نشرحو ليه شي حاجة اكثر تواصل معنا، راه تلقاو رقم الواتساب لتحت.